إذا أنا جيت مثلًا أكلّم واحد مسيحي على حكاية التحريف الكتاب المقدس، وأنا من خلال قراءاتي يعني شُفت مت م تناقضات في صلب المسيح ما بين الأناجيل ال4. هل ممكن أن أتخذ هاد التناقضات وأثبت التحريف، أو لأ لازم أذاكر شوية المخطوطات عشان يكون عندي حِجة أكتر؟ طيب بص يا أختي، أولا مسألة المخطوطات ومسألة إثبات التحريف ما أسهله. يعني ما أسهل إن إحنا نثبت إن في تحريف في الكتاب المقدس، لأن أنا زي ما قلت من شوية إن مسألة التحريف دي مسألة إحنا متفقين عليها أصلا مع علماء النصارى. يعني علماء النصارى نفسهم بيقولوا إن في تحريف. طيب إحنا نتعامل إزاي بقى في إثبات مسألة التحريف دي؟ ده بيبقى على حسب الشخص اللي قدامي. يعني مثلا أنا قدامي واحد عمي ما يعرفش حاجة خالص في الإيمان المسيحي، ولا يعرف حاجة في الكتاب المقدس، ولا يعرف أي حاجة. فأسهل طريقة أقدر أتعامل بيها مع هذا الشخص إن أنا مثلا أفتح له الكتاب المقدس. طبعا احنا مش مؤمنين ان هو مقدس، بس انا بقول ده كمصطلح هم بيطلقوه على الكتاب المقدس، ما اقصدش، او على كتابهم، يعني ما اقصدش ان هو مقدس فعلا. لا، لكن لا يعني لا شك ان ده مش ايماننا اصلا كمسلمين. احنا مؤمنين ان هو كتاب مقدس اصلا، لان هو قطعا مش مقدس عن شيء اساسا، لان وصلت له ايدي التحريف. المهم، بيعتمد على حسب الشخص اللي قدامي. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انا دلوقتي واحد جاي لي من عوام النصارى ما يعرفش الا يا دوب هو الكتاب وترجمه الفان دايك بس، فايه اللي هيحصل؟ هفتح له الكتاب اقول له والله ده انت عندك مثلا في واحد اكبر من ابوه. لو انت هتاخد الكتاب المقدس لوحده ومالكش دعوه باي حاجه تانية، يبقى النص بيقول ان ابوه مثلا مات وهو عنده 40 سنه، اللي هو الكلام اللي موجود في سفر اخبار الايام الثاني، اللي بيقول ان يهورام مات وهو عنده 40 سنه، كان ابن 32 سنه حين ملك، وملك 8 سنين في اورشليم، وذهب غير مأسوف عليه ودفنوه في مدينه داود، ولكن ليس في قبور الملك. وبعد كده العدد اللي بعده على طول في الاصحاح 22 بيقول ايه؟ وملك سكان اورشليم اخزيا ابنه الاصغر عوضا عنه، يعني مكانه مباشره. تمام. العدد رقم 2 مباشرة بيقول ايه؟ كان اخزيا ابن 42 سنة. ايه ده؟ طب ازاي ابوه ميت وهو عنده 40؟ انت بتقول ان الكتاب ده ما فيهوش تحريف وما فيهوش تلاعب، وكل كلامه يعني زي ما بيزعموا دايما لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. طيب حضرتك النص هنا بيقول ان اخزيا ده مات وهو عنده 42 سنة، وابوه مات في نفس الوقت اللي هو مسك فيه وهو عنده 40 سنة، يعني الولد الصغير. والنص بيقول وملك سكان اورشليم خزيا ابنه الاصغر، يعني ده المفروض ابنه الاصغر واكبر من ابوه بسنتين. طب تيجي ازاي؟ فالحاجات البسيطه دي نقدر نحاور بيها النصارى اللي هم اصلا ما يعرفوش الا الكتاب المقدس وبس. فمش شرط ارجع لمخطوطات، وانا قطعا بقول لاي حد ان ما دام الشخص اللي قدامك انت مش عارف فكرته ايه اصلا عن الكتاب بتاعهم، او مثلا ان هو ما اذا كان القساوسه نفسهم مش بيبقوا عارفين هو الكتاب اتكتب باي لغه، فعلى اي اساس هرجع لمخطوطات مع واحد هو اصلا ما يعرفش عنه حاجه، يا دوب هو الكتاب؟ فخلاص يبقى نحاوره بالكتاب. نيجي بقى للمرحله اللي بعد كده، قال لك لا الكلام ده مش صحيح، ولو رجعنا للنص العبري، نقوم راجعين مثلا النص العبري بتاع اخزيا هنلاقيه برضو مكتوب 42. فالمساله مساله درجات. هنتكلم من الكتاب المقدس، طب تعالى نتكلم. مش عاجبك؟ خلاص تعالى نشوف التفاسير. والتفاسير قطعا بتقول بالتحريف، بتقول ان اباء الكنيسه كانوا بيحرفوا، والكلام ده قاله الاب متى المسكين في تفسيره لانجيل يوحنا الجزء الثاني. تفسير انجيل يوحنا الاب متى المسكين 3 مجلدات، مجلد مقدمه ومجلدين تفسير. ففي المجلد الاول بقى من التفسير بيقول كده في صفحه 509: ويكشف هؤلاء الاباء عن سبب غياب هذه القصه في المخطوطات الاخرى. انا بكلمه دلوقتي من المخطوطات اهو، بس انا ناقل له ايه؟ مرجع عربي هو يفهمه، والاب متى المسكين راجل ارثوذكسي ومعروف. تمام. ويكشف هؤلاء الآباء عن سبب غياب هذه القصة في المخطوطات الأخرى هو خوف الآباء الأوائل من استخدام هذه القصة كمشجع للانحلال الخلقي، مما حدا بهم إلى حذفها من بعض نسخ المخطوطات. يعني إيه الكلام ده؟ يعني الأب متى المسكين بيقول إن بعض الآباء، ويقصد أغسطينوس لأن هو ناقل عن أغسطينوس، والكلام ده هو نفسه قاله يعني كتعليق على الكلام ده، او يعني حط المرجع بتاع اغسطينوس، ان الاباء حذفوا قصه المراه الزانيه من الكتاب المقدس انجيل يوحنا 7:53 ل 8:12. ليه؟ عشان شافوها بتشيع الفاحشه فراحوا حذفينها. طيب السؤال بقى، اولا الكلام ده ما قالوش الاب متى المسكين كده من تلقاء نفسه، يعني الكلام ده قالوا متى المسكين نقلا عن واحد اسمه القديس اغسطينوس، هم بيسموه القديس اغسطينوس.
الكلام ده ذكره أيضا البابا توادرس، بابا الكنيسة الأرثوذكسية، في كتاب مفتاح العهد الجديد صفحة 276 على ما أتذكر. تمام، نقل نفس الاقتباس وإن كان في تحريف شوية، يعني هو حذف بعض الكلام من كلام أغسطينوس طبعا عشان الأمانة العلمية وكده، عشان ما يصدمش المسيحيين في مسألة تحريف الكتاب المقدس. لكن ما علينا. متى المسكين لما نقل الكلام ده عن أغسطينوس بيقول إن الآباء حذفوا قصة المرأة الزانية من المخطوطات عشان شافوها بتشيع الفاحشة. طيب أمال فين النصوص اللي بتقول السماء والأرض تزولان وكلامي لا يزول؟ أمال فين النص اللي بيقول فإن الحق أقول لكم إلى أن تزول السماء والأرض ولا يزول حرف واحد أو نقطة واحدة من الناموس؟ والنص التاني موجود في إنجيل متى 24. والنصين طبعا مش بيتكلموا عن الكتاب المقدس كنص، لكن المسيحيين بيقولوا إن هم أو بيستشهدوا بالنصوص دي في اثبات ان هو الكتاب موجود وان ما حدش يقدر يحرف الكتاب. طيب نقارن بقى، الاباء حذفوا قصه المراه الزانيه، ازاي بتقول ان ده كلام ربنا وهم قاعدين بيشيلوا منه بمزاجه او بمزاجهم؟ ازاي الاب متى المسكين بينقل الكلام ده عن واحد في القرن الخامس، والمخطوطه دي حقيقي فعلا مش موجوده في البرديه 75 اللي بتعود لسنه 300، ومش موجوده في البرديه 66 اللي تقريبا بحسب علماء المسيحيه بتعود لسنه 200 ميلاديا. تمام، ومش موجوده في المخطوطه السينائيه اقدم مخطوطه كامله للكتاب المقدس، ومش موجوده في المخطوطه الفاتيكانيه القرن الرابع هي والسينائيه القرن الرابع، ولا موجوده في مخطوطه واشنطن. انا كنت عامل بحث في الكلام ده في 2009 تقريبا او 2008، وجبت المخطوطات دي كلها وكلها موجوده، واثبتت فعلا ان قصه المراه الزانيه مش موجوده. وحتى الاباء دول او متى المسكين والبابا توادرس نفسهم الاثنين قالوا نفس الكلام في مساله ان واحد زي يوحنا ذهبي الفم لم يتعرض اصلا. لكم ان تتخيلوا ان في تفسير يوحنا ذهبي الفم اللي مترجم بالعربي وتفسير كيرلس السكندري اللي مترجم بالعربي، تيجي تفتح كده تلاقيه بيفسر العدد 7:52 ويقوم داخل على طول على 7:12 على 8:12 عفوا. مفيش قصة المرأة الزانية مش موجودة. بعض التفاسير بيروحوا يجيبوا تفاسير لآباء تانيين ويحطوها ويقول اصل الاب ده مثلا ما فسرش النص كده، ما كانش موجود. ويوحنا ذهبي الفم ده كان في القرن الخامس، ما كانش موجوده ما بين ايديهم هذه القصه. فمساله التحريف ما اسهل ان احنا نثبته من خلال الكتاب المقدس، من خلال كلام علماء المسيحيه. لو انت هتيجي تقول لي لا انت ازاي ما بتقراش تفاسير، لا والله حبيبي التفاسير بتاعتك بتقول ان الكتاب محرف، واذكر لك بدل المرجع 10 و20 و30. وطبعا المراجع دي كلها موجوده على النت وسهل جدا اي حد يحصل عليها. انا كنت عامل كتاب اسمه نظرة موضوعية في الكتب المسيحية، ذاكر مراجع مسيحية بتقول في تحريف وفي اضافة وفي نقصان. وكتاب البيان شبهات وردود برضه نفس الامر، ان في تحريف وان في اصفار اصلا مش عارفين مين اللي كتبها. وكذلك الامر في كتاب عملته برضه في 2009 اسمه من كتب التوراة، في اثبات ان 22 صفر من العهد القديم دول اللي انا اتكلمت عنهم تحديدا مجهول الكاتب، مش عارفين مين كتبهم. الاصفار دي مجهولة. تخيلوا ان كلام ربنا مجهول الكاتب. والسؤال اللي دايما بنسأله، مين كتب انجيل متى؟ يعني انت بتقول ان انجيل متى ده هو كلام ربنا، ماشي، مين كتبه؟ تعرف مين كتبه؟ طبعا متى. ايه الدليل بقى؟ مفيش دليل، هو كده وخلاص. انجيل مرقس نفس الامر. والعناوين دي كلها اتحطت في القرن الثالث، لدرجه ان في اصفار حتى الارثوذكس نفسهم بيعترفوا انها مجهوله الكاتب، زي سفر الملوك الاول والثاني بيقولوا كده صراحه. ابن العسال تقريبا كان بيقول الكلام ده، وهو مرجع ارثوذكسي، يعني مرجع زي مرجع فقه كده مثلا عندنا، يعني ده بالنسبه لهم مرجعيه فقهيه يعني عندهم. المرجع ده بيقول ان معلش انا اسف جاي التليفون، سفر الملوك الاول والثاني والصموئيل الاول والثاني واخبار الايام الاول والثاني، الاسفار دي كلها مجهوله. علماء الارثوذكس نفسهم بيقولوا كده. فمساله التحريف مساله طبعا كبيره جدا، يعني الواحد لو قعد يتكلم فيها فعلا ممكن يقعد يتكلم فيها اسابيع، لان هو شيء هم نفسهم اقروا بيه. مساله التحريف مساله ان احنا نقارن ما بين ترجمه وترجمه، نشوف الترجمه اللي مع الشخص اللي قدامي دي. انا شخصيا على مدار 17 سنه ما جاليش واحد مثلا قال لي ان هو معاه ترجمه اليسوعيه وتعالى حاورني بيها الا مرتين. قلت له اول مره، الكلام ده كان من حوالي 12 13 سنه، قلت له انا مستعد اثبت لك تحريف الكتاب المقدس اللي انت بتؤمن بعصمته من الترجمه اليسوعيه لوحدها بس. لان الترجمه اليسوعيه بتقول في صفحه 125 ان مقدمه انجيل مرقس دي مش عارفين جت منين او انها اضافه. وهناك سؤال لم يبق جوابا، كيف كانت خاتمة الإنجيل؟ من المسلم به على العموم أن الخاتمة كما هي بين أيدينا الآن، أضافها بعض النساخ أو حاجة زي كده، إن هم كانوا بيأكدوا الكلام ده. أنا مش فاكر الاقتباس بالظبط يعني. أيضا في مقدمة إنجيل يوحنا في 286 بيقولوا صراحة كده إن قصة المرأة الزانية من مرجع مجهول، أما رواية المرأة الزانية فهناك إجماع
على أنها من مرجع مجهول فأدخلت في زمن لاحق، وهي مع ذلك في قانون الكتاب المقدس أو من ضمن قانون الكتاب المقدس. يعني خلاص بقينا مؤمنين بيها. طب إيه مرجعها؟ لا والله ده احنا مش عارفين مين حطها. إزاي يا فندم؟ إزاي قصة اتحطت في الكتاب وانتوا بتقولوا يعني إنها من وحي الله وانتوا مش عارفين مين حطها أصلا؟ مين كتبها؟ مين قالها؟ مش عارفين. فالكتب المسيحيه دي كلها بتثبت التحريف، محدش يقدر ينكر التحريف ده. التحريف ده موجود. اي واحد بقى مسيحي عايز يدافع عن ايمانه هيطلع يرد على الكتب، مش هيرد على احنا ما بنتكلمش اصلا. احنا مساله التحريف دي سايبين علماء المسيحيه هم اللي يقوموا بالواجب بس. فاحنا يعني زي ما معلش هعيد تاني كده في الاخير، لما يجي واحد مسيحي نكلمه في مساله التحريف نشوف الشخص اللي قدامنا ده، مش لازم طبعا مخطوطات ولا الكلام ده، ونخلي المخطوطات دي اخر حاجه، لان غالبا لا اللي بيتكلم بيبقى عارف قوي في المخطوطات تمام، ولا بيبقى عارف لغه يونانيه. يعني نادر لما نلاقي حد كده، يعني سواء المسلم او المسيحي على فكره. فبنعمل ايه؟ بنرجع للكتب العربيه اللي بتقول والله يا جماعه ده مش موجود في مخطوطه كذا، مش موجود في مخطوطه كذا، وهكذا. علماء النقد النص هم اللي بيقولوا كده. هنكلمهم من الكتاب المقدس، من تفاسيره، نشوف الترجمات، نشوف النسخ اللي هو اليوناني عربي ترجمه بين السطور او العبري عربي ترجمه بين السطور. الحاجات دي كلها سهل جدا نثبت من خلالها التحريف، وتبقى سهله قدام الشخص اللي قدامنا وقدامنا احنا كمان. يعني نقدر بسهوله جدا ان احنا نرجع للمراجع دي ونثبت الكلام ده. جزاكم الله خير، وانا اسف على الاطاله. تمام كده يا اختي ولا في اي سؤال تاني؟ شكرا جزيلا أستاذ معاذ. هل ممكن أننا أشتري كتبك؟ يعني ما أعرفش إذا كان في إمكانية إن إحنا نشتريها. والشخص ده يعني هو بيعمل ماستر في اللغة العبرية واليونانية، لذا هو يعني عنده، لذا شفت إنه أنا صعب إن أنا ممكن أكلمه يعني في المخطوطات. طيب انا مساله الكتب بتاعتي، الكتب موجوده كلها على النت، كلها موجوده، كتبي كلها موجوده على النت. ال 12 كتاب هتلاقيهم على النت، انا رافعهم. من جوجل ممكن ألاقيهم؟ اه. أوكي شكرا. جزاكم الله خير، وانا اسف على الاطاله.